اهلين وسهلين بام زكي. شبكي ام زكي؟ عندي خبر مو حلو. شو هو؟ بعت لي حمى، شلون بدي اقول لها يا والله ماريا. قولي ام زكي قولي. يعني اذا قلت ما بتزعلي؟ لك شوفي. خيرية صار لها شيء؟ لك لا، ابوها خطبها وبكره كتب كتابها. اضرب انا عليك يا ولدي. لا تزعلي يا سعاد، الدنيا اسمها نصيب. شو بنا؟ شلون ما ازعل يا ام زكي؟ معتز، معتز بده اياها. إيه كمان هو الحق عليه، لو خطبها من يوم ما كانت امها عايشة ما كان صار اللي صار. انا الحق علي، انا الحق علي. بشو سعاد بشو؟ انا ما كان لازم اقول لام خاطر انه ابني ما بده يتجوز هلا وروح اخطب له اياها بدون ما يعرف. لك يا اختي البنت ما لها خلقانه من ضلعه، شبك انت الثانية فكري. شلون هيك صار؟ شلون؟ وينك وعي تقلي له؟ حرام الصبي بيزعل. شلون ما بدي اقول له يا ام زكي شلون؟ لكان يدرى من اهل الحارة. يا مو؟ ايه يا مو؟ يا مو؟ اهلين يا مو، يعطيك العافية. صحيح مثل ما سمعت يا مو؟ ايه والله يا ابني صحيح. لا تزعل يا عم، لا تزعل، خيرية مو من نصيبك. ماني زعلان يا عمو، ماني زعلان. الله يستر عليها ويوفقها. انت الحق عليك يا عمو، قلت لك خليني اخطب لك اياها وبعدين بتتجوزها. بدك يعني افرح وابي لسه ما صار له 100 سنة يا مو؟ يا ابني هي خالك ابو شهاب تجوز. هدا خالي يا مو، هدا خالي واللي ميت ابي مو ابوه. وهن مو معقول يجي نصيبها وما يجوزوها لبعد سنة يا ابني. اي بس ابي كان قاري فاتحتها يا مو، كان قاري فاتحتها مع ابوها قدام كل رجال الحارة. والله ما وفق. لا تزعل يا ابني لا تزعل. لسه بتقلي لا تزعل؟ انا ما بزعل من هيك قصة نابتة، هي قصة نابتة كثير، انا ما بزعل منها. ازعل انا 100 وحدة ما بزعلني. ما بصير يا فريال، ما بصير ما تروحي. زهرة وخيرية ما لهم حدا غيرنا، يعني نحن إذا ما رحنا مين بده يقوم بواجب خيرية قدام حماتها؟ لك تقبري قلبي يا أم عصام، عم تحكي جواهر ودرر، خزيت العين حولك. يعني إذا أبوها راسه ترس منظلم البنت وما منجهزها لعريسها؟ مثل ما بدك ست أم عصام، وراح آخذ معي لطفية. لا لطفية لا. ليش بقى؟ بنتها لساتها صغيرة وبخاف تاكلها شي ضعفة من الطريق. إذا كان هيك معك حق. الحمد لله على السلامة سمعو. شلونك سمعو؟ الحمد لله على السلامة. لك يا أهلين سمعو. بعد هيك ولا؟ مرحبا سمعو، سمعو. شبو هاد ما عم يرد عليك، شبو؟ شو شبو؟ صار دركي. اخص على اللي بيتنكر لأصله، اخص. أهلين عمي سمعو، روح جيب كاسة شاي. اي مو على راسي. لك كم مرة قلت لك أما خليني أروح أخطب لك إياها وأنت ما كنت توافق. الله يصلحك يا معتز. بعدين تعال قلها، يعني اللي خلق بنت أبو خاطر ما خلق غيرها؟ إيه في عنا 100 بنت بالحارة بتقول للقمر قوم خليني أقعد مطرحها. معلوم. اسمع مني نصيحة أخي، اسمع، بحياتك لا تفكر تتجوز وحدة قلبك هواها. لك شحني أنا اتجوزت الأولانية والثانية وعلى العمياني، وهلأ إذا نويت آخذ الثالثة كمان رح آخذها على العمياني. ليش ناوي تاخذ الثالثة لك عصام؟ والله إذا لقيت حالي مبحبح ليش لا؟ وممكن نطرقها جوازة رابعة كمان. ايه تتهنى لك أخي، تتهنى. الله يهنيك وعبال عندك أخي. اسمع نصيحتي، خلي حظك بجواز مثل البطيخة، يا بتطلع حمرا يا بتطلع بيضة وعجرة. ايه ها؟ اضحك لك أخي اضحك، الدنيا ما فيها شيء، بعدين صدقني ما بتاخذ إلا نصيبك. فوت نشرب لنا كاستين شاي اكرك عجم وتروق دمك، فوت. يا أهلين وسهلين. شرفتونا والله. اهلا وسهلا. اهلا يا فؤاد. يا اهلين ابو خاطر، يا اهلين. يابي امتى بدي اشوفها للعروس؟ استنى لنكتب كتابك عليها يابي. شو صار لك؟ شو صار لي؟ وبركي طلعت مع حلوة؟ ولك حس. شو ابو خاطر نكتب الكتاب؟ نستنى شوي سيدنا ليجوا رجال الحارة. يا ميت اهلين وسهلين برجال، يا ميت اهلين وسهلين. تفضلوا تفضلوا. يلا يا رب. يلا يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلين وسهلين يا رجال. السلام عليكم. تفضلوا تفضلوا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شرفوا يا رجال، شرفوا، تفضلوا. يا كريم يا رب، والله انتم عزنا. الله يحييك يا ابو خاطر، الله يديم عزك. نعم نعم. شو امتى بدهم يكتبوا الكتاب؟ شو بيعرفني يعني؟ شفتي ولي علي عليها شو مقهور. يا معدلي حم عليها، والله ما لها رضيانة بنوم بضرب. حط ايدك بايد عمك يا ابني. بسم الله الرحمن الرحيم. قول معي يا ابو خاطر. نعم سيدي. زوجتك موكلتي. زوجتك موكلتي على سنة الله ورسوله. على سنة الله ورسوله. بلشوا بلشوا بلشوا. إن شاء الله ألف مبروك. مبروك، الله يبارك فيك. مبروك يا أبو خاطر. مبروك أبو خاطر. إن شاء الله مبروك. إياكم. شكرا يا سيدي. مرحبا بكم جميعا. بعد أمر الحاضرين، وإذا بيسمح لي عمي أبو خاطر إنه تكون المحلاية عندي بالمضافة، منه بنكسب نسايبنا ومنه الحريم بياخذوا راحتهم وبيفرحوا على كيف. الله يعزك يا أبو شهاب. يلا يا رجال شرف. يلا يا الله. تفضلوا شرف شرف. تفضلوا. يا بخت أحلى البخور، ولبسوها ذهب وياقوت، واللي ما بحبك لك إن شاء الله بطق وبيموت. شو امسكي وين الدربكة؟ خلينا ننقص للعروس خطي، خلينا نكيد العزال. لك لا. يلا بدك شي يا مو؟ سلامتك تقبرني، بوس لي سعاد الصغيرة. بوسك العافية يا مو. تصبح على خير. وانتي من أهله يا مو. ايه يا مو. روقي لمعتز، حاسه مقهور. ماشي تقبرني ماشي، انت لا تاكل هم. يلا تصبح على خير. وانتي من أهله. الدنيا اسمها ونصيب لك ابني. تصبحي على خير أمي، تصبحي على خير. لك يبعت لقتلة اتقدر اللي قاعدين. وحياتك وحياتك مالي مبيت لها اياها الا ما اعمل لها قتله جوات بيتها، وحتشوفي وحياتها دول. ينيشنوها ان شاء الله من ببو عينها. لك يخرب بيتها على لسان اللي ناتعته، ما عم بحكي معها وما سكتت عني. لك اختي تركيا انت دباره عندي، انا اللي بعرف شلون ربيها انا. بس بالاول بدي اروح لعند فريال، واذا لقيتها عندها بدي بهدل التنتين. معتز، Hey!